الوطن يبني شبيه الأم، إن رادت ترضع وتفطم، إن رادت توهب وتحرم، بأي حالة اسمها الأم. الوطن يسكن خلايا الدم، غريزة تسري عبر الدم. الوطن عزة وكرامة وصحوة الوجدان. صور أبطال مضوا إلى السماء حاملين معهم إيمانا بوطن وعقيدة جيش خلدت أسماؤهم في ذاكرة الزمن. هم شعلة البداية لأبطال يكملون مسيرهم نحو النصر، خطوات ثابتة راسخة باتت الدمعة في عيون من وهبن جزءا من أرواحهن بريقا يرقب نصرا قريبا. ولا بلحظة شكيت إنه ما رح ننتصر، من إيماني بقضيتنا، من إيماني بالجيش، بشبابنا الأقوياء، بجيشنا. الوطن للي جذوره مثبتة بتاريخ يتزاحم مع الأزمان. كل يوم أنتوا عيدنا يا جيش العربي السوري، كل يوم أنتوا جيش العز، جيش الله المقاتل على الأرض، يحميتونا وحميتوا سوريا. صقورنا صقور العز، كل سنة وأنتوا صقور العز بسمانة، حامين سمانة. كل صباح مع كل طلعة شمس وأنتوا عبق الياسمين للشام، لكم مني تحية. من الشام تهديكوا عبق ياسمينة، من صياد تهديكوا ريحة نرجسها، من حمص كرومة كروم لوزها وزيتونة، وساحلنا بيهديكوا زهر الليمون والزيتون، ومن قلوبنا الموجوعة قول لكل مصاب، لكل جريح، جرحك وسام تحمله أنت ونحن بنفتخر فيه. جرحك أنت حامله بس نحن بقلوبنا، أنت حامله بجسمك بس نحن بقلوبنا حاملين جرحك. الوطن للي لأجل رضا نذر نفسه ورخص بابنا، الوطن للي يرد الغارة بالغارة، على الله توكل وجابه أبد ما تنطفي ناره. جنود مو بس عم بيدافعوا عن أرض الوطن، هن حكاية، هن أسطورة، أكيد بيوم من الأيام بده يخلدها التاريخ ويخلدها حكايات الوطن. هن أملنا، هن البسمة اللي بنشوفها على وجوه الأولاد، هن البسمة اللي بنشوفها على وجوه أي حدا بأرض سوريا، هن الأمل، هن الشمس اللي عم تسطع كل يوم في سماء الوطن. كلهم كل عام وهن بألف خير، كل عام وهن أملنا، كل عام وهن رافعين راسنا، كل عام وهن للنصر أقرب وأقرب. عنا أمل بانتصارهم وجهودهم وبتعبهم وعم يتحملوا كل شيء، الحر والبرد وكل شيء، يعني كل صعوبات اللي عم تصير هي عم يتحملوها، ونحن متفائلين بانتصارهم. الوطن يبني رقم واحد، وبعد مليه يجي العالم. الوطن ناموس لليخجل، بنهايتها الوطن يبني الوطن عرض البني آدم، عرض البني آدم. هو الأمل الذي تحولت معه دموع الحزن إلى وقود حياة مصانة بأيدي حماتها. هم خيوط النصر الأولى التي تنسج حكاياها كل يوم على الأرض، ومع كل تقدم جديد ابتسامة أمل ترسم على وجوه من فقدوا أحبتهم، أمل بنصر محقق على أيديكم حماة الديار. للإخبارية السورية هزار عبود.